السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. BSPVC معكم. اليوم رانا في عنابة، donc هذا هو ال deuxième client اللي مونطينا له في عنابة. donc الحمد لله درنا له cabine de douche 100% PVC italien. هذه très solide وحاجة آمنة، donc c'est sécurisé داخل salle de bain. donc يقولوا sécurisé، même الانسان يطيح عليه ولا donc ما يصرى له والو، déjà هو يامورتي بال choc. voilà، هو par manque d'espace donc دار واش دار؟ دار douche italienne directe من طرف لطرف. voilà، puisque salle de bain صغيره، donc حاوس ياميناجي donc باش يربح plus d'espace داخل la salle de bain تاعو. شوفوا، déjà دار machine à laver منا، دار لافابو ودار douche italienne منا. donc نفتحوها تشوفوها l'espace اللي يبقى كي تفتح الباب، وهذا هو l'avantage تاع l'accordéon. voilà، donc شوفوا وين جاي. donc شوفوا la machine à laver وراه، شوفوا هو وراه. donc هاد l'espace كاع عندك libre، تقدر تدخل à l'aise. voilà، وهو il a respecté 15 سنتيمتر اللي نهضر عليهم chaque fois في les vidéos. donc هما شفاو عليهم، شافوهم في les vidéos وخلاو les 15 سنتيمتر باش تبليا. donc نتوما ما ديروش l'obstacle 15 سنتيم هكذا وين تبلاصا الباب منا ومنا، خليوه toujours libre 15 سنتيم. donc علاه؟ باش كي تبليا الباب ما يجينيهاش كاش درجه، ولا كيما داروا هما درجه تاع القاعده لهنا بعدوها، خلاو 15 سنتيم libre. voilà، donc هذه في transparente وكاينه بيضاء، كيحب واحد يدير بيضاء ولا كاينه بيضاء. نغلقوها. voilà، justement نهضروا على الحس. est-ce que الحس يديرونجي؟ هذا سمعت الحس؟ لا. est-ce que حاجه ديرونجي؟ لا لا، بالعكس. parce que دركا في les échos، في واسمو، في ال portable يبين لك باللي كاين صوت كبير، mais هاو ال client راه لهنا هو راه يقول est-ce que الصوت مزعج ولا لا؟ لا مزعج هذا الصوت؟ غير مزعج. شوف، ها كي تفتحها تفتحها بالعقل. سهوله. donc تسمع انت برك اللي راك تما. ها ها. voilà، نجريسيوها ب la vaseline. علاه؟ باش تسهل ال glissement تاعها وما ديرش الصوت، donc ما كاش effort واحد يجبدها محسوب ب la force ولا. donc هاي voilà، تغلقها à l'aise وما ديرش صوت مزعج، parce que des fois يحطوا لنا les commentaires يقول لك فيها صوت مزعج وكلش. شوف، كي نهضروا على البيبان تاع la Chine، donc حاجه contrefaite، donc حاجه contrefaçon، donc هذيك oui، parce que علاه؟ le PVC يدير الصوت بين كي تقاس بينه وبين الاخر يدير صوت كبير، mais هذا لا لا، هذا شغل شويه جاي شويه mou، donc على هذيك كيقيس ما يديرش صوت كبير. ها نفتحوها ونغلقوها عادي. ها وكان جات déranger ولا كان ال premier اللي يدير la remarque c'est ال client اللي راه هنا، déjà هو يسمع في الصوت. voilà، donc هي شوفوا، كي تحبوا un devis ولا il suffit تاخذوا la mesure، donc من الحيط للحيط شحال فيها، donc la hauteur فيهم كاع متر 85. donc تاخذوا من الحيط للحيط شحال فيها، ومن تحت كيف كيف شحال فيها في العرض، وتصوروها تبعتوها لنا في الفايبر و l'adresse، ندير لكم le devis. وباش تحب تتابعونا toujours في la chaîne يوتيوب BSPVC et décoration. علاه؟ donc باش تلقاو toujours les détails اللي des fois نهضر عليهم ولا راكم تلقاوهم في les vidéos. وانسان surtout صحاب l'AADL ولا اللي عنده la même surface ولا des fois باش يجي يحب يدير douche italienne، يدير machine à laver، يدير ما على بالوش كيفاش راح يدير، mais le fait يشوف plusieurs vidéos، شحال من vidéo، déjà تكون عنده نظره وين يحط machine à laver، يحب يدير douche italienne directe ولا L، donc يعرف à peu près les modèles، يشوف بزاف les modèles تما يعرف كيفاش يدير la disposition عنده في salle de bain باش يربح plus d'espace في salle de bain تاعو. يعطيكم الصحة، وإن شاء الله دائما نكونوا في رضا الزبون إن شاء الله. واش رايك أنت يا أخونا؟ قولها. والله رحمة ربي. عجبتك؟ رحمة ربي، مليح. ما طولناش عليك؟ لا لا لا. الحمد لله. إتقان وإخلاص في العمل. يا خويا بارك الله. بارك الله فيك. بارك الله فيك. ربي يجازيك. ومازال هو كيسيها ثاني من بعد او يدير ال commentaire تاعو est-ce que تخرج الماء ولا ما تخرجش، هذيك مور اللي يسيها ان شاء الله او يلقى la vidéo تاعو في la chaîne يوتيوب ويحط le commentaire تاعو. يعطيكم الصحه وبقاو على خير، à la prochaine ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.